السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بمتابعينا الكرام، متابعين قناة الحياة الزراعية. أهلا وسهلا بيكم في يوم جديد ونبات جديد، وإن شاء الله يكون يوم علينا وعليكم سعيد. النهاردة هنتكلم على نوع أو نبات من نباتات الدرازينة. احنا اتكلمنا طبعا عن أنواع كتيرة من الدرازينة. النهاردة هنتكلم على الدرازينة الأورانكي. الدرازينة الأورانكي شبيهة شوية، ملمسها عامل زي الجلد، ملمسها شوية يشبه الجلد أو البلاستيك. يعني أنت لو مش من بعيد لا شفتها ممكن تقول عليها إن هي بلاستيك، لكن هي مش بلاستيك، هي طبيعية زي ما أنتم شايفين كده. في منها طبعا كتير بيتعمل صناعي بلاستيك، بس طبعا مش بجمال الطبيعي، طبعا استحالة يعني. الدرازينة ده نبات يعني ممكن يعيش في خلال إضاءة متوسطة، مش ضروري تبقى عالية قوي ومش ضروري تبقى واطية، يعني المتوسطة كويسة بالنسبة له، بيعيش كويس. متشابه جدا مع الدرازينة الليمون اللايم اللي هي شبه دي، او اللي هي يعتبر دي. شايفين دي الليمون اهي، ورقتها اهي معكوسة، يعني تلاقي اللون ده في النص وبره اخضر. دي الليمون لايم، دي الدرازينة اللي هي الايه الاورانكي. طيب، احنا قلنا الاضاءة بتاعتها متوسطة، بتحبش طبعا إضاءة الشمس، ضوء الشمس طبعا بيأذيها. النبات ده يا جماعة عن تجربة شخصية أنا اتعاملت معاه كتير. النبات ده لما بسقيه بمية من الحنفية مباشر، يعني بشيل مية من الحنفية واسقي على طول، بيحصل له إن الورق الحروف بتاعة النبات من هنا بتسود، من هنا الأطراف بتاعته. وده لاحظته في نباتات كتيرة، مش الأورانكي بس، يعني في نباتات كتير لما بسقيها مية من الحنفية مباشر بيحصل لها ان ورق الحروف بتاعتها بتصفر. ليه بقى؟ لان في الفلورايد او والكلور والكلام الموجود في الميه ده يا جماعه بيأذي النبات جدا جدا جدا. طب نعمل ايه عشان نتفادى ده؟ انا مش هسقي كل النبات، لو عندي كميه نباتات كتيره مش هقدر تسقيها بميه معدنيه يعني، الا اذا كنت انت قادر تسقي بميه معدنيه، ميه متفلتره، الكلام ده كله اوكي. لكن لو انت حابب تسقي بميه تستنى عليها شويه، هتطلعها من الحنفيه وتحطها في حاجه اللي هتسقي بيها وتسيبها تاني يوم لتاني يوم لحد ما الكلام ده بيتبخر وبيتصير من الميه، ميبقاش موجود ولا الفلورايد ولا الكلور. بيقلوا على الاقل يعني، حتى مش بيتبخروا كلهم بس النسبه بتقل، فبيفيد النبات شويتين. تمام. وبعد يعني انت ممكن كل فتره كده تروح سايب ميه مفلتره، ممكن تسقي بميه مثلا مغليه، بعد ما تغليها مثلا تسقي بيها مره، مش على طول، لان انت بتنزع منها كل اللي فيها يعني. تمام. ده بيعمل عمليه غسيل وتنظيف للتربه، لان الفلورايد والكلور مؤذيين جدا للنبات. طيب احنا اتكلمنا على الاضاءه. طبعا الري بتسري عليها، اللي احنا اتكلمنا فيها قبل كده بالنسبه لموضوع الري، ان انت ما تسقيش، ما تغرقهاش ميه، ما بتحبش الميه الكتيره، ما بتحبش العطش طبعا، كل النباتات الداخليه كده. ما تستناش عليها لما تعطش قوي، وما تستناش عليها او ما تداش ميه كتير. ميه كتير يعني بتعفن على طول. قله الميه برضو بتضرها، فانت تستنى بس اما سطح التربه ينشف، وتشوف بصباعك كده لمده، يعني تحط صباعك بايه، جس كده بصباعك وتشوف الميه كويسه، خلاص. لسه في ميه، في رطوبه جامده، خلاص ما تسقيش. حسيت ان في الموضوع محتاج ميه، باصبعك كده بتسقي. تمام. يبقى الري والاضاءه خلاص. نتكلم على التسميد تسميد عادي زي كل النباتات الداخليه، قلنا قبل كده بتسمد 20 اللي هو السماد المتعادل، علشان يحافظ على النبات، وكل شهر مره 1 جرام على لتر الميه. اتكلمنا عن الموضوع ده كتير، بس احنا بنتكلم عشان الناس اللي ما شافتش فيديوهات قبل كده وهو داخل بس عشان يشوف حاجه عن الرسمين الاورانكي بس. ف فاحنا بنتكلم على الحاجات دي دايما يا جماعه، ما حدش يزهق مننا. الناس اللي مشتركين في القناه وهم عارفين الشغل ازاي ما يزهقوش من ان انا بعيد موضوع التسميد وبعيد موضوع الري والاضاءه، لان في ناس ما تعرفش، اول مره تخش وداخل بس عشان يتفرج على الدرازين الاورانكي. تمام. طيب، خلصنا التسميد، خلصنا الاضاءه، خلصنا الري. هنروح على الاكثار. الاكثار هي طريقتين. طريقه بالتس... ال... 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 الهيد الطرفي زي كده، الهدود الطرفيه اللي زي كده، او بالجذوع، بالايه، زي كده، زي ما انتم شايفين، بالجذع نفسه. بتاخد الجذع بتقصه وبتزرعه وبيطلع. طيب، نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونعمل عملية تعقيل وإكسار
لجزء من النباتات. نحط بس ايه. طيب هناخد واحدة زي دي كده اهي، زي ما انتم شايفين قصينا عقلة زي كده. دي هنزرعها كعقلة طرفية. طب هنا عايزين نجيب بقى جذع، هناخد بقية الجذع اللي احنا قصيناه اهو زي ما انتم شايفين، وتاخد بالك من الاتجاهات بتاعة الجذع نفسه، ما تجيش تزرعه بالشقلوب كده، لازم تزرعه عدل. تمام. طيب هناخد عقلة كمان، ناخد عقلة كمان، وادي عقلة كمان او هيد كمان هنعمل له اكسار. هنيجي من هنا كده ونقص اهو. تمام. يبقى خدنا هدين وخدنا ساقين، ده بالساق وده بالحدود. طيب عندنا برضو البتموس والاصاري، احنا مجهزين الاصاري المفتحة اهي نضيفة، المقص متعقم، اصاري مفتحة اهي، لازم تكون مفتحة يا جماعة. التعقيل اللي يا اخوانا لازم انت تاخد بالك ان موضوع التعقيل ده في ناس كتيرة بيفشل معاها. ليه التعقيل؟ احنا بنجهز البتموس، او انا عندي البتموس جاهز بس بعبي الاصاري. هنرجع بقى للموضوع ليه الناس بيحصل معاهم ان العقلة ما بتنجحش عندهم، او الاكسار ما بينجحش عندهم. في كذا سبب يا جماعة، بيتسبب ان الاكسار ده ما بينجحش عندهم. اسباب كتيرة جدا، عدم ملائمة الجو او المكان لعملية الاكسار. لازم يكون المكان مناسب، درجة حرارة مناسبة، درجة حرارة ثابتة مش كل شوية متقلبة، ما ينفعش درجة الحرارة كل شوية في حال. طيب هنبتدي نظبط دي اهي، هنقص ونيجي منزلينها سوري زي ما انتم شايفين كده اهي. خلاص دي واحدة، وادي التانية اهي. والاتنين اللي بالساق اهم. خلاص اسهل من كده مفيش. وبتدي ميه وبتسيبهم من 15 ل 20 يوم ان شاء الله، وبتلاقيهم جدروا. طيب هنرجع بقى مرجوعنا للي انا كنت زارعهم قبل كده. ده كله كان هدود زي ما انتم شايفين اهو ما شاء الله، ده كله كان اكسار بالهيد، شايفين ما شاء الله طالعه ممتازه. تمام. برضو دي اهي كانوا هيدين برضو مع بعض انا زارعهم. يعني انت ممكن تعمل اتنين مع بعض عندكش مشكله. ده واحده مكسوره اهي، دي واحده مجدره مكسوره، دي ممكن نزرعها. طيب ده من نقل يا جماعه على فكره، وانا بنقل الزرع بيحصل له كده، تلاقي مثلا خرج جديد او هيد جديد بيحصل له الموضوع ده. ازاي نقدر نخلي نحافظ على العقله اللي احنا عملناها ونخليها تطلع بسرعه وتجدر بسرعه وتشتغل بسرعه؟ ناس كتيره جدا بتشتكي من موضوع ان هو بيعمل العقله او بيعمل الاكسار والحاجه دي او العقله دي او البذره او الشتله اللي اشتغلها دي وتعب فيها وظبطها وبتاع، في الاخر ما طلعتش. طيب اسباب كتيره قوي بتتسبب في ان العقله او الشتله او البذره دي ما بتشتغلش. اول حاجه عدم استقرار الجو حوالين ان الشتله او البذر. طيب تاني حاجه الري
عدم انتظام الري في الفترات الاولى لعمليه البذره. طبعا بتحتاج ري، لكن العقل اللي زي كده او الاكسار بطريقه العقله او بالصاغ زي كده ما بيحتاجش ري كتير في الاول. عشان كده انا كنت بعمل شغل اللي في الفوم. من اهم اسباب ان انت تعمل شغل في الفوم او تعقل في الفوم او تعمل اكسار في الفوم، ان الفوم ده يا جماعه بيحافظ على الميه الموجوده لفتره معينه، فتره طويله، لحد ما يبتدي النبات يجدر. انت بس بتسقي حواليه، بترطب حواليه، لكن هو الفوم نفسه من الداخل بيبقى رطب ومش محتاج ان انت تسقيه ميه كتيره. للاسف انا حاليا مش حاضر معايا فوم، الفوم موجود في حته ثانيه. كنت وريتكم ان الفوم بيحتفظ بالميه لفتره طويله، عشان كده برجح ان انت تعمل في اكسار في الفوم، لان انت غير مؤهل زي مثلا يعني اللي في البيت غير مؤهل زي اللي موجود في مشتل، او اللي عنده صوبه، او اللي عنده حضانات، او اللي عنده جو ثابت يقدر يعمل اكسار بطريقه احترافيه. فعشان كده بنقول ان الفوم بيساعد جدا جدا في موضوع الاكسار. طيب الملش، في حاجه اسمها الملش، ان انت بعد ما بتشتغل حاجه زي كده، بتعمل العقله زي كده، بتيجي مغطي التربه من حوالين النبات بالفوم الابيض بتاع الاجهزه الكهربائيه اللي بتيجي في الاجهزه الكهربائيه. بتغطي سطح التربه زي كده، بتغطي سطح التربه بعد ما بتحط الشتله بتاعتك او البذره بتاعت، مش البذره، الساق او الهيد زي كده، وبتغطي التربه دي بحاجه اللي هو الفوم الابيض ده، بحيث يحافظ على رطوبه الميه، رطوبه البيئه اللي انت زارع فيها، ما تفقدش الميه بسرعه، فما تحطش ميه كتير، فالنبات يقدر ويشتغل ويبقى ممتاز. انا هعمل لكم حلقه ان شاء الله، لان الوقت هياخد وقت كتير الموضوع ده. هعمل لكم حلقه كامله ازاي تقدر تحافظ على البذره، وازاي تقدر تعمل لها اكثار، او الشتله، او الساق، او اي نوع اكثار انت، اي اكثار انت بتعمله ان شاء الله. اعمل لكم حلقه ازاي تقدر تحافظ عليه، وازاي تقدر يطلع يشتغل عندك بسرعه، وتحافظ على البيئه، الجو المحيط بيه لحد ما يقدر. يا رب تكونوا استفدتوا بالفيديو النهارده، واللي ما اشتركش في القناه قبل كده يشترك ويفعل زر الجرس عشان يجيله كله جديد. وما تنسوش تعملوا شير للقناه عشان اصدقائكم يستفادوا زي ما حضراتكم استفدتوا. واشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو تاني، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.